ولا رزق بليك. ده خلي يتفاعل معك سيد رياض. هو انا لاحظت نجيب من الاول وهو ديما ياكد على موضوع الغنيمه يعني، وكانه عنده مشكله في الموضوع هذا. مشكله كبيره بلادي. لا مش مشكله في انه في فكره الغنيمه. لا معناها عايش بهاجس موضوع الغنيمه. يا ولدي راهو الاحزاب السياسيه وقت اللي تفوز بالانتخابات تمشي تحكم. انت الحكم هذاك تسميه غنيمه؟ لا مالا كيف مالاش عملنا. لا لا اذا واحد يفوز لا بالانتخابات وبعد يقول لا انا والله ما نحبش نعمل غنيمه، يلا على مو ملاحظه صغيره برك ما تبدلش وضعيه ماليه. ثم موضوع الشعب هذايا، موضوع الشعب هذايا يا ودي حتى واحد يا ودي الشعب هذايا، الشعب هذايا راهو فيه قوه طيارات. انت تبحث ما نحبش نلزلك ده. اسمع لي اجعل لي جر اسمع. ما فماش عباد تبدلت وضعيتها الماليه داخل حركه النهضه بسبب الدوله. لا ما فماش. تبدلت وضعيته. مش نجاوبك انا. تبدلت وضعيته الماليه بسبب وظيفته مش بسبب الدوله. دخل الدوله في الموضوع. لا مش هذا هو، لانه هذا الفرق، هذا هو اللي تحكي عليه انت الان الغنيمه. اليوم احنا اذا كان ثم الشيء هذايا الاصل فيه راهو توا عندنا عامين ملي قيس سعيد يحكم، وين الملفات؟ كذا ملفات في الموضوع هذا. هات قلنا شكون اللي تبدلت وضعيته بسبب الحكم او بسبب الدوله. تبدلت وضعيته بسبب وظيفته، كان يخدم كذا ولا يخدم كذا ناب عليه ربي، تحسنت شهريته وتحسن مدخوله ولا عمل شويه تجاره كذا، وفي الحق كما قلت لك الناس الكل تحت طائله القانون، فماش واحد فوق القانون. نحينا من موضوع الغنيمه، خلينا نرجع لك برك النقطه واحده ونرجع للموضوع الاساسي، موضوع الشعب هذا. يعني الشعب راهو ما ينجم حتى الان نجم نقول لك الشعب ما رفض قيس سعيد، ولا انت تنجم تقول لي راهو الشعب رفض حركه النهضه، لانه الشعب هذايا مفهوم تستعمل فيه المنظومات نتاع الاستبداد باش تبرر بها السياسات نتاعها. راهو في الواقع ثم ناس مع حركه النهضه وثم ناس ضد حركه النهضه، كيما في الدول الكل وكيما في المجتمعات الكل. خلينا نرجع عنا